والسلام عليكم ورحمة الله، نهاركم مبروك. أنا كأمازيغي مغربي مسلم ولله الحمد، عايش في الأطلس، من حقي نشارك الرأي ديالي في التواصل الاجتماعي بحالي بحال كاع الناس. هاد الايام بزاف الفيديوهات كيطلعوا بآيات القرآن وكيبينوا داك الإعصار الناري العافية اللي في لوس أنجلوس، كيقولوا باللي هذا انتقام للناس ديال غزة. أنا كإنسان مسلم عندي وليداتي، ما يمكنليش نربي وليداتي على البغض والانتقام والكراهية مثلا. هكا أنا كنشوف، لأن ما يمكنش واحد إنسان سياسي مغربي دار واحد الخطأ، أنا كإنسان عادي باري نخلص بلاصتو. ولله الحمد دروك كلشي باين. إلا جيتي تشوف الشعب الأمريكي والأوروبيين واليمنيين والمغاربة هادو هما الناس اللي ديما كيديروا مظاهرات وكيقولوا هادشي اللي في غزة حرام. وأنا كإنسان مسلم وعندي وليداتي، شنو هو الذنب ديال واحد الدري صغير يكون نصراني هو والوالدة ديالو، والعافية جاية ليه، العافية غادي تحرقو، وانا زعما يفرحني الحال ونضحك عليه باللي هادشي راه لا علاقة له بالدين.